يعني بدكم اعمل فيكم مثل ما عملت بحلب، انا مجهز لكم هالباصات، هالباصات الخضراء منعنعه مكيفه كلها جاهزة. يلا اطلعوا وحاجة تتغنجوا، عم تتدلعوا علينا. يلا تدلع تدلع. الاف الاف العالم. فضيت الضاحي لك هذا، لك هذا كم ولد حاطط لك هذا. نحن نازلين، نحن نازلين. ليك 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 ليك. فضيت فضيت الضاحي، ما عادش فيها حدا. بعدهم عم بيجوا. ليك ليك ليك. شو صاير؟ الاف الاف العالم. شوف عدالة ربك، شوف عدالة ربك، شوف شوف الكاس اللي شربوه لغيرهم شربوا منه. والله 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 إذا بشوف، إذا بشوف أشلائكم رجال ونساء وأطفال والكل على الحيطان، ما وينك ما بتهتز شعرة فيني. مو بس أنا، وكل السوريين. الخيم اللي عيرتونا فيها 14 سنة، وين هلا بدك تروحوا تبركوا؟ بده يبركوكم بالفنادق، المناطق اللي انتو لجأتوا لها، لك ما حدا فيها بيحبكن. يعني أي منطقة راح تروحوا تنزحوا لها، المنطقة اللي انتو نازحين فيها مأجرمين بحق شعب، بحق العالم اللي انتو رايحين لعندهم. انتو رايحين تلتجئوا عن العالم اللي انتو قتلتوا أبنائهم. وبوجه كلمة للسوريين، إذا بتشوف واحد كلب من الجنوب لا تغلطوا غلطة عام 2006 اللي آويته في بيتك اجا قتلك وقتل أبنائك، اللي حميت عرضه وحميت أطفاله اجا هتك عرضك وقتل أطفالك. هدول المنافقين اللي ذبحونا باسم الحسين وباسم لأن تسبى زينب مرتين. ستسبى زينبكم ألف ألف مرة، وسنقتل حسينكم ألف ألف مرة، لأن زينبكم وحسينكم مهن أولاد الرسول. انتو عالم منافقين كذابين مجرمين. المرأة اللي طلعت فيكن وصارت تفتخر بابن الفطيسي انه هو قتل 15 واحد في سوريا، الله سبحانه.